عارف ان انا متاخر في تنزيل الفيديو، بشكل الموضوع بقى عندي روتين تقريبا، بس مشغول والله الفتره دي في الامتحانات وغير كده تعبان يعني. المهم يلا بينا نخش على طول. ابو يوسف غفلنا كلنا ونزل البوم جنينه البقر. الموضوع بدا اصلا انه كان منزل كذا ستوري وبيعلن فيهم عن ميعاد نزول البومه، والمفروض انه كان ينزل يوم 4 الساعه 8، بس طبعا يعني بينوكيو غفلنا كلنا ونزل البوم بعد ماتش الكلاسيكو على طول. فيلا بينا نبدا نتكلم عن الالبوم. ازيك يا حبيب اخوك، عامل ايه؟ النهارده هنتكلم عن البوم ابو يوسف الجديد. الالبوم قبل ما ينزل كان معمول عليه ضجه وكلام كبير كده، وابيو كان بيروج له انه هيكون حاجه جامده. فيلا بينا نشوف. الالبوم مكون من 10 تراكات، وكان نازل قبلهم تريلر كده معمول بالاي اي، بس كان كهف فاجر يا اسطى. كان اللي هو بقى فيه ترابيزه. كان نفسي اقعد احلل واعمل نظريات مؤامره عن الاعلان دوت، بس قلت اكبر دماغي الصراحه. المهم ان اسامي تراكات من دول كانت اسامي شخصيات في الاعلان، زي فوف جيبوا نده على فوف. كان اول مره فوف ما يردش عليه، قعد واكي. في مره اكد حد يوسف انه يرمي طوبه على القمر، ولما حد المهم يلا بينا نبدا في اول تراك معانا وهو سحابه. عارف انا التراكات دي دخلت التراك توحي لك انه مش هيكون راب عامه. زي ما قلت لك تراك روك او ميتال ماشي في السكه دي، ودي حاجه كويسه من ناحيه التنوع، ولسه بقى هنشوف باقي التراكات عامله ازاي. بس الحقيقه النوعيه دي في المزيكا مش ذوقي عامه، ماليش خالص انا في جو الروك والميتال ولا حتى التكنو، والتايبات دي التايبات اللي ابيو بيحب يعملها. عجبني الالكتريك جيتار فقلت احطه الصراحه. التراك عامه ما فيهوش حاجه تتشرح او تتقال، فيلا بينا نروح للي بعده. التراك اللي بعده اسمه ريبليكا، وريبليكا ديت معناها نسخه او كوبي، وانا بدور برضو لقيت ان كذا اي اي سورس مسمي بنفس الاسم. بتعلى في اوضه ليها سقف، راسكم تخبط كل موضه وليها بقف. ايوه كده دلعني ابيو يا جدعان. بعدين ابو يوسف اولد سكول اعرف انك هتتمزج النهارده. اخسر نفسه لسانه يطلع واخسر ضرسه، شخصنتكم خلت رجلي رفصه. عجبني قوي تقسيمه البارات هنا، مديه فلو جامد على الودان مع انها مجرد لعب في الليركس بس، والميلودي اللي بتدخل في بدايه البارات دي رايقه فشخ. ايه نظام الرقصه بيتبول، قبضه في كبده صدرات بقبض اخبط واكتب له اقدر اقرا عينكم بقى. صايع البرده، قبضه في كبده عادي، وبعدها قال صد رده، والموضوع كله في كلمه رده دي تيجي بالمصطلح العادي اللي هو صد رده، والمعنى الثاني اللي هي رده اللي هي بتتحط فيها الكبده، عشان قبلها كان قال كبده. من فضلك في ليله من الليالي يا ني الفرق بين السوشي وبينك انه غالي. تخصص ابيو انه يهينك بروشنه، دي حتته. بيقول له يا ني الفرق بينك وبين السوشي انه غالي، يعني انت ني زي السوشي بس الفرق انك رخيص. شاريه زرارك بيشغل السين اهداف حيلتكم ساميه، زراري مختلف دلتكم في هنا ابيو بينكش ويجز، وانت اكيد عارف حوار زرار الاون والاوف دوت، فمش هنحكي عنه كتير. في افلاطون مين الواد ده عامل فيها ملبوس بقى بنطلون جينز ما صايع البرده. بيقول لك الواد اللي كان عامل فيها انه ملبوس فاتقلب بقى بنطلون اللي هو ملبوس برضه، بس بمعنى تاني خالص. نوتي بونبوني على شكل ايس كريم الكونكوني تتاخد. لا باينه في كلمه الكون اللي هي عشان قبلها ايس كريم فتتاخد بمعنى الكون اللي هو الكون عادي، والكون اللي هي الكون عادي. خيل والد هفهمك انا ما كانش قصدي السن، مش دي الوحده الثابته هنا، بس انت اصغر. ابو يوسف هنا بينكش شاهين، والحوار ده قديم ما بينهم. ملخصه ان ابو يوسف كان قال قبل كده في انترفيو انه بيعتبر شاهين زي خاله. They call شاهين my uncle، بنقول عليه خالي. بنسترزق. فشاهين كان في لقاء وطلع رد عليه هو كمان. يعني تمام، لو انا خاله فهو الخال والد على كل حال من الاحوال، فشكرا يعني تمام ماشي. انا ماشي. مع ان الموضوع من 2 3 تقريبا، بس ابيو ما نسيش ورد على شاهين في التراك ده. فعلا ده مش معناه انك قليل، بس فكره ان انت جهل وفنيا لسه عيل. التراك كده يعتبر خلص، بس ابيو قال بار في الاخر كده لازم يتسمع عشان الراجل ده جاي يقول حقيقي النهارده. مال لي حد بس عيب اكتب، انا اجمد رابر ناطق بالعربي فليه اكدب. وبس كده، دي كانت اغلب الحاجات اللي في التراك. ممكن اكون سقطت كذا حاجه بس عشان ما سمعتش التراك غير مرتين 3 بالكتير عشان اعرف اعمل لكم الفيديو ده، بس وغير كده والله بعمل لكم الفيديو وانا في زنه الامتحانات فالدنيا بايظه يعني. المهم التراك عجبني فشخ، حاجه كده من ريحه ابو يوسف بتاع زمان، بيفكرني بروت وايلر، وغالبا ده تراك المفضل في الالبوم يعني. نروح للتراك اللي بعده وهو لا توجد اشاره. وما تقاومش وقع وما تحاولش توقف تاني. تراك اصلا من اسمه يعرفك شكل التراك هيكون عامل ازاي. تراك دارك، الفايبس بتاعته كئيبه، والميلودي تحسها غريبه كده مش مريحه، واصلا ابو يوسف بيقول لك استسلم للحزن والياس، يعني دي زاويه غريبه الصراحه، اول مره اشوفها في تراك بيتكلم عن الاكتئاب او الحزن بشكل عام. دايما بيكون في عبره اللي هو لسه في امل وبتاع، بس هنا لا، ابيو اصلا بيقول لك ما تحاولش انك تقف تاني. لولاك حاسس اني لوحدي ليه وانا معاك. دي اكتر حته عجبتني في التراك عامه. التراك ما فيهوش حاجه تتشرح او تتقال، هو تسمعه وتفايب معايا بس. التراك ما رشحهولكش لو عندك اكتئاب عامه. الصراحه التراك ما جاش معايا قوي عشان ما بتعجبنيش نبره ابو يوسف اللي بيغني بيها دي، اللي تحس ان هو بيهمس لك مش بيغني. يمكن عفرت انا كتير على الفاضي، يمكن الدنيا ما كانتش المهم نروح للي بعده معانا، هو تراك كل شيء بيموت. احساس جوايا اني مش شابه مش بيروح. تراك دارك برضه سوداوي زي اللي قبله، وابو الشتا شكله عنده وصل بدري غالبا. مش كل شيء بيعيش بس كل شيء بيموت. بار حقيقي فشخ وعجبني قوي الصراحه، فكرني بالكابشنز والاقتباسات الحزينه اللي بتبقى موجوده على الفيس مش عارف ليه.
البرودكشن رايق قوي الصراحه، الانتاج لحد دلوقتي في التراكات اللي قلتهم كلهم جامد. وبس كده تقريبا مفيش حاجه اقدر اقولها تاني على التراك ده. تراك ميد الصراحه، لحد دلوقتي اجمد تراك بالنسبه لي هو ريبليكا. المهم نروح للتراك اللي بعده وهو هيستيريا. خش. البيت قوي قوي ومليان انرجي وده مبشر حلو عامه. يوسف كاتم الانفاس ما تحلوش في المونتاج حابس دخلت ابيو على البيت حلوه ومهيبره تديك باور كده. وش في المونتاج حابس دمك الفسكان تراكات وورد بلاي صايع في حته انه حابس دمه دي تيجي بمعنى انه غايزه، وبرده الفاسكان دي معامل تحاليل. شباب ودبلت في انه عادي يسيب الكل دي شغلتي. عجبني حوار انه مخلي الادلبس هي اللي ترد عليه، ده عامله جو حلو للتراك. وبس كده التراك ما فيهوش حاجه يعتبر، التراك اصلا قصير اقل من دقيقتين بس الفايب بتاعته كلها طاقه وهيبره. نروح للتراك اللي بعده وهو حياتي. التراك برضه مضلم والفايبس بتاعته كئيبه. الصراحه انا مش من محبين ابيو لما يغني بالتون دي او النبره دي، ما بتجيش معايا سكه الصراحه. المهم التراك ما فيهوش حاجه عايزه تتوضح او تتشرح، هو شرح نفسه وكتراك زي ما قلت لك ما جاش معايا سكه. فنروح للي بعده معانا وهو فوف. يا جدعان الراجل ده مجنون، سامع اللعب في الميكس عامل ازاي؟ كورس هو كلمه واحده بس حرفيا والباقي كله ادلبس. الميكس الايقوني طبعا، اللعب في الاوتوتيون اللي كان عامله اكتر من مره في البوم نمشي من هنا. يوسف اما يخش تبقى دنيا مغلول عشان مرجونا على الفلو ده شبه فلو قديم ليه بس مش فاكر تراك ايه الصراحه، عظمه تقريبا حاجه زي كده، بس الفلو ده هو استخدمه قبل كده. دي اكتر حته عجبتني في التراك اللي هي الكورس بتاعه، عجبني اللعب والجنان اللي فيه. دي كانت كل حاجه في التراك ده. البرودكشن الصراحه حلو قوي بس كتراك يعتبر بيد برضه، مش اقوى حاجه ولا اوحش حاجه، في النص كده. نروح للي بعده معانا وهو الشمس. اتعلمت ما خازمش الشمس تراك في الهداوه منه، ابي يوسف عامل لك حاجه تتشل بيها وتروق على اعصابك. بطل غنى امتى هكون ما بتنفس بيقول لك انه مش هيبطل غنى، الحاله الوحيده اللي ابي يوسف هيبطل فيها غنى لما يكون مش بيتنفس، اللي هو يعني هيكون ميت. نص عمري ضاع كنت في اللالا بس اعتقد ان الفلو ده عاجبني قوي. تراك عامه لحد دلوقتي حلو وعاجبني. دي الاوترو، تراك بيقفل على كده. تراك حلو الصراحه عجبني، ما فيهوش كلام كتير بس الفايبس بتاعته حلوه. نروح للي بعده وهو تراك بتاعتي. وانا فريلي فين لو كلكم زعتوا او كلكم داخله حلوه فشخ وتمهد لك ان التراك ده هيكون حلو من قبل ما تكمل اصلا. انتوا زوج خلاص ده لو رزقك مش هينزل لي في جيب. عجباني قوي الميلودي اللي بتلعب ورا دي، البرودكشن عالي قوي يا جدعان. بس مش هتخدعني ولا توجعني اكرفها ترجع لي. الفلو ده حلو فشخ وانا بيتكلم عن الدنيا وبيقول لك ان هي بتاعته ومش هتخدعه. كلها بتاعتي لفه زي ساعتي حوالين الراس تلف وتدور. يشبه الدنيا بساعه لفه حوالين الريست بتاعه اللي هو المقبض ايده يعني، وده تشبيه رايق وطلع من دماغ متكلفه عامه. ابي يوسف يا جدعان باختصار. ايام بالتسين ما جاتش في بالي عشان عايش في السيم. بيت دروب والفلو بتاع دخلة ابيو حلوين قوي. بالي عشان عايش في السيم. اعتقد كده انسب كده جميل. اعتقد كده انسب، ده اسم تراك قديم لابي يوسف. جميله كان في صوره بس مش فاكر مين فيها. بس ده برضه اسم تراك قديم لابي يوسف. وحركه صايعه برضه انه يذكر اسامي تراكاته القديمه في الفيرس. على ده منشي تاني على اللسان ده عشان ده وانا لا. دي احسن حته في التراك كله بالنسبه لي. عجبني قوي الفلو ده، انت عارفني اهم حاجه عندي الفلوهات، فالفلو ده عجبني قوي الصراحه. حلوه قوي حته الالكتريك جيتار اللي دخلت في الاخر دي. وبس كده، دي كل حاجه في التراك. التراك عجبني قوي الصراحه وده احسن تراك في الالبوم بالنسبه لي. عارف اللي انا من شويه قلت لك ريبليكا دوت احسن تراك في الالبوم، بس عادي يعني غيرت رايي في النص كده. المهم نروح لاخر تراك معانا وهو اكي. اكي استنى بس اركز. فكي بتف على المايك يفهم. تراك روشه انا باختصار. لو عايز تسمع ليركس روشه وفلوهات بتكاري الليركس الروشه دي روح اسمع التراك ده هيجي معاك. ابني لما الدرامز تخش اكي استنى بس اركز. فكي بتف. الكورس بتاعته عامه هيودي على التيك توك، ان هو تحسه اصلا معمول انه يفايرل على التيك توك. والتراك ما فيهوش حاجه تتقال يعني، ليركس واضحه وصريحه مش محتاجه نقول فيها حاجه. تعال بقى اقول لك رايي في الالبوم ككل. الالبوم جبار من ناحيه البرودكشن سواء هندسه الصوت او البيتس، وكانت تراكات فيه تنوع حلو في الالبوم. بس معظم التراكات دي الصراحه ما كانتش اقوى حاجه. في 3-4 تراكات جامدين وعندي على الريبيت، بس الباقي مش زيهم. يمكن عشان كنت حاطط توقعات عاليه قوي على الالبوم ده عشان كميه الماركتنج اللي ابي يوسف كان بيستعملها او بيعملها عشان يروج للالبوم بتاعه، فكنت مستني حاجه اقوى من كده الصراحه. اوفرول الالبوم بالنسبه لي ممكن اديله 7 من 10 عشان البرودكشن الصراحه عجبني قوي. وبس كده يا صديقي، لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والسبسكرايب.